Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. جايكم فيديو من جو جديد ومطعم حيكون على لعبة اسمها Minecraft. Okay، فاليوم انا so بدي اعمر بيت، يعني بدي اعمر بيت من هالنوع. So انا عم بلعب هلا survive مش creative. Okay، وفيديو الجاي بدي نزل فيديو على PUBG. Okay، so انا ضد ياسمين اوبوان، يعني يعني مين بيربح. So please اذا هالفيديو عجبكم ما تنسوا like، subscribe، share، لحتى كل ما ينزل فيديو جديد تابعونا عليه. ف وعايزين يعني كتير، يعني الفيديو الجاي بننزل على الكهف او نعمل شغلة، بس هلا يعني بهالفيديو نعمله بس انه نعمر بيت. Okay، وعم فكر يعني اعمل account للتيك توك وبلش انشر حالي على لحتى يصير عندي follower. و please دعموا نوال العم اللي هلا انا بدي احطه على المونتاج. دعموا لي يلي عنده 20 follower. So please اذا اذا هالفيديو عجبكم please انزلوا بس اكبسوا زر ال like، subscribe وهيك. Oh thanks. Okay، صار معنا شو خشب. What? رح احط غنية حماسية. Okay guys، يعني هلا انا بدي احط غنية حماسية. So let's go. او في يلا خليني اعمل. Okay، صار معنا منيح. خليني اجيب واحد من هين، بجيب واحد من هين. Okay guys، خليني نحطه. لا مش عايزين منه. نجيب واحدة من هنا، واحد من هنا، واحد من هنا، واحد من هنا. Okay guys، جبنا pickaxe و axe حتى نكسر الحطب. So خلينا نكسر، so خلينا نروح نجيب بعد شوية حطب، قصدي خشب، ونحولهم للحطب. Okay guys، so guys قطعنا شوية خشب. So بدنا نجيب شوية حطب نعمل بيت. Okay، صار معنا 57، 64 و46. So هودي يمكن يكونوا كافيين لإلي. So لازم نجيب، يعني نقتل شوية بقر. هو لحم. So لازم نلاقي شي مطرح ما يكون فيه حشيش. أنا حطيت وحدة بالغلط. Okay، نعمل هون بيت كتير كبير. يلا. Okay، عم تعلق شوي بس يعني guys، عم ظبط شغلي كنت. Okay. Okay guys، مثل ما انكم شايفين عم كبروا قد ما فيني. انه قد المساحة الغالبية ما فيني كبره. ها. Okay guys، هون هلا انا بدي اعمل هلون لازم نعمل واحد اثنين هون هيك. البيت اذا حبيتوه حطوا له like subscribe عليه كرمال البيت مش كرمالي. ايه okay هون حطينا حطب. okay خلص لحقوه really. okay حطيناها بالغلط. okay حلو بس واحدة. بس انت اطلع لحتى عمر بعد roof. okay عمرنا هون واحد اثنين، يلا اثنين، واحد اثنين. okay okay نروح. guys انا شبطي بالتعمير البيت، انتو شايفين هالشي. okay هذا لازم نشيله. والله لازم نروح نقطع شوية حطب، خشب قصدي. شو بيني انا عم ضيع بين الحطب والخشب. okay خلينا نروح نقطع شوية خشب وبنلاقيكم على بالفيديو. so guys رجعنا جبنا خشب، so خلينا نحولهم كمان. okay او enderman مش رح شوفه، اذا اي حدا شافه بيهجم علينا. okay guys so خلينا نعمل الارض هلا. بدي احط pause لحتى نخلص الارض بسرعة. so guys جبنا shovel لحتى نكسر الارض. so هلا نحن لازم نظبطه هلا. okay okay حنوني. so guys اذا حبيتوا هذا الفيديو عم برجع اذكر please like subscribe و share. يعني عبالي كتير وصل ال subscribe قد ما فينا. واحلى شي يعني اذا حبيتوا هالسلسلة اكتبوا لي تحت بالكومنتات. okay okay guys اكتبوا لي تحت بالكومنتات اذا حابين هالسلسلة اكمل فيها او اعمل سلسلة ببجي. انتوا اكتبوا لي بالكومنتات. خلينا نكسر هيدي. okay اعمل هيك بس كأول مرة، يعني الزومبي حيجوا علينا انا حاسس. really nigga خلصوا. so guys بدي اعمر بهي مجبور. okay خلاص خلينا نكسرها. okay guys so guys بقينا بس لحتى نجيب بيت. خلينا نروح نكسر. وين هي؟ كسرت؟ خلينا نروح نجيب شوية حطب كمان نعمل باب. So let's go. ground بزيادة. خليني اروح نشوف. okay عملنا ابواب. انا عم فكر كسرهم. okay خذ واحدة، اثنين بوحدة. so guys، هذا ممكن مقطعنا على Minecraft تعالوا. so please اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوا تحطوا لي like، subscribe، share، و thanks.